السلام عليكم حباباتي، j'espère que vous allez bien. راني رجعت لكم فيديو جديد باذن الله تعالى. في هذا الفيديو حنعت لكم المشتريات اللي شريتهم. درت تسوق صغير حبيباتي، جبت الاشياء اللي راني نحتاجهم. دوكا تبعوا معايا نعت لكم واش شريت ونقول لكم السعر تاع كل وحده فيهم حبيباتي. هنايا نبداو بال gel nettoyant هذا تاع فينوس. كيما على بالكم اللي كانوا يعرفوني ويتبعوني على بالهم بلي شريت وحده على خاطر le premier خلاص لي، عاود شريته parce que عجبني. هنايا ال gel douche شريت هذا تاع فينوس، هاوليك تاع Eden Lovely. le prix ديالو هذا يسوى 10000. هو هذا ثانيت الريحة تاعو بزاف شابه حبيباتي ومليح très très bien، très efficace le corps. هذا تاع فينوس، ال gel nettoyant تاع فينوس يسوى 32000 حبيباتي. شريت هنايا تاني Rexona مزيل العرق، شريتها 35000 حبيباتي. كل بلاصة شحال تلقاوها تباع. هنايا شريت هذا المنظف تاع les lunettes ولا تاع النظارات. le prix ديالو سوا 12000، يخلي ريحه بزاف شابه في النواظر وتاني ينيطويهم très très bien. هنايا عبارة عن brume parfumée تاع Gold، الريحة تاعو بزاف شابه حبيباتي، سوا 45000. هنايا حبيباتي كي تجربوه تعرفوا انه الريحة تاعو بزاف شابه. تستعملوه هنايا كملطف وتاني تحطوه على البشرة بعد ما تخرجوا من la douche باش يبارفيمي لكم ال corps ديالكم. هنايا ثاني كيما اوعدتكم البارح قلت لكم ندير لكم فيديو على الصبيغه تاع Garnier، هاي ليك حبيباتي. قلت لكم بلي حنشريها لكم ونعتها لكم. هنا شريتها spécialement على جال البنات. سقساتني قالت لي وحداني حابة تاع لون يكون بني، يكون يميل الى الاسود لكنه ليس اسود. انا جبت لك حبيبتي هذا تاع بني غامق عفوا، يخرج لك la couleur تكون تميل الى الاسود لكنها ليست سوداء. هنايا le coconut ولا زيت جوز الهند، هاي ليك la boîte هذه شريتها 65000، تلقاوها من 60000 وطلع. شريت هنايا l'écran total تاع فينوس، هاوليك حبيباتي ال prix ديالو 32000. هاوليك هنا عبارة عن anti-soleil تاع فينوس. هنايا شريت la laque، هنا ما شريتهاش ليا شريتها لماما. ال prix ديالها تلقاوها 15000 حتى 20000. شريت la vaseline، la vaseline هذه شريتها 5000 هاي ليك. وال brume هذا اللي سقساوني عليه عاود شريت وحده قرعه واحدة اخرى، هنايا شريتها ب 35000، يعني نفس le prix مع الاولانية. هنا شريت الكاس تاع اليوتيوب، شريته ب 10000. وتانيت باش نجمع هادو كاع les produits هادو جبت لهم هنايا un petit sac، genre نقدر ندخل كلش من الداخل، يكفيو لي باش ندخلهم كاع من الداخل. هاوليك حبيباتي شريتها هذه 25000. تهلاو في روحتكم البنات ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.